هل تعلم؟ إليكم اليوم تسجيلات صوتية مخيفة منع إسماعها لعامة الناس، لدرجة أنها إما محفوظة في أرشيفات الشرطة بمعزل عن عامة الناس أو أنها أتلفت تماما. لم يسبق أن نشرت تلك المقاطع للعلن مطلقا، وعلى الأرجح أنها لن تنشر أبدا، لذا فمن الواضح أننا لن نتمكن من إسماعكم إياها. خامسا، التسجيلات الصوتية لآكل لحوم البشر الياباني. عام 1981 أقدم الياباني إيسي ساغاوا على قتل شابة هولندية تدعى ريني هارتفيلت وأكل أجزاء من جثتها. ولد ساغاوا عام 1945، وعام 1977 حين كان في 28 من العمر أصر والده على أن يلتحق بجامعة السوربون الفرنسية. أثناء فترة دراسته في الجامعة التقى بالطالبة الهولندية رينيه. بعد أن تعرف عليها صار مهووسا بها، وكان قد أقر بأنه مولع بالأوروبيات الطوال. في اليوم الذي قتلها فيه كان قد دعاها إلى شقته، وحين وصلت تظاهر بأنه يحتاج منها أن تسجل له أشعارا بصوتها، وشغل المسجل. بدأت بإلقاء شعر عن الموت، وفي تلك الأثناء أطلق عليها النار من الخلف بواسطة بندقية، وسرعان ما ماتت. أحضر بعدها سكينا كهربائية وقطع نحو 7 كيلوغرامات من لحم جسدها، وتناول بعضا منه على مدى أسبوع. سجل أصوات كل ما حدث، بما في ذلك إلقاء الشعر وإطلاق النار، ثم أخذ صورا للجثة بعدة وضعيات. في النهاية ألقي القبض عليه حينما كان يحاول التخلص من الجثة، إذ إنه أضاع الحقيبة التي كانت تحتوي أجزاء الجثة في الحديقة، وعثرت عليها الشرطة وتمكنت من اقتفاء أثرها إليه. أطلقت عليه وسائل الإعلام لقب آكل لحوم البشر الياباني، مع أن الشرطة أصدرت عدة صور للضحية وكشفت عن الكثير من التفاصيل المريعة المرتبطة بالحادثة، إلا أنها لم تصدر التسجيلات الصوتية مطلقا. يعتقد أنه ما من أحد غير الشرطة سمع التسجيلات، وأنها إن كانت لم تتلف حتى الآن فهي محفوظة في سجلات الشرطة. في أعقاب الحادثة استعاد إيسي كامل حريته. أثناء جلسة المحاكمة قال إنه قتل رينيه لأنه كان يريد أن يمتص قواها، وأن ذلك جزء من عمل فني. اعتبر مختلا عقليا، وأمضى سنة في مصحة عقلية قبل نقله إلى اليابان، حيث عاش حرا. ظهر في أفلام منحرفة، وألف كتبا، وأصبح شخصية مشهورة، وصرح بأنه يتمنى الموت ببطء بينما تأكله امرأة هولندية طويلة. رابعا، التسجيلات الصوتية للجرافة المدمرة. الجرافة المدمرة هو الاسم الذي أطلقته وسائل الإعلام على الآلة التي استخدمها مارفين هيمر أثناء نوبة هيجانه. كان مارفين يعيش في كولورادو ويملك متجرا لصيانة الآلات. عام 2004 تصدر عناوين الأخبار حين ثار مستخدما جرافة عدلها بنفسه لتدمير ممتلكات الناس. فإذا ما الذي أدى إلى نوبة الجنون تلك؟ بدأ الأمر حين عرضت عليه شركة لتوريد الإسمنت شراء الأرض التي يقع فيها متجره لكي ينشئوا مكانه معملا. في بادئ الأمر وافق على العرض، لكنه غير رأيه فيما بعد. عام 2001 وافقت اللجنة المسؤولة عن تقسيم المناطق على بناء المعمل. اعترض مارفين على القرار لكن دون جدوى. بعد أن عاينت اللجنة المختصة متجره قررت تغريمه بمبلغ $2500 لعدم مراعاته شروط السلامة. حاول تقديم عريضة تطالب بوقف بناء المعمل لكنه فشل، وهذا ما أدى إلى نوبة الجنون. اشترى الجرافة عام 2002، أي قبل عامين من وقوع الحادثة، ومع بدء أعمال بناء المعمل بدأ بتعديل الجرافة لتلائم متطلباته. كشفت ملاحظات عثر عليها في منزله أن السبب الرئيسي وراء شرائه الجرافة كان وقف بناء المعمل. كانت الجرافة مدرعة بصفائح معدنية تغطي قمرة القيادة والمحرك وكذلك العجلات، إضافة إلى أنها كانت مقاومة للمتفجرات والأسلحة الخفيفة، وتحتوي على أسلحة يدوية. في 4 من يونيو عام 2004 قاد مارفين جرافته عبر متجره السابق ومعمل الإسمنت ومكتب صحيفة محلية ومنزل أرملة أحد القضاة، بالإضافة إلى متجر خردوات. استمرت نوبة التخريب ل2 و7 دقائق، دمر خلالها 13 مبنى، وقطعت تمديدات الغاز عن عدة مبان أخرى، لكن لحسن الحظ لم يتأذى أحد. بعد أن علقت جرافته في قبو أحد المباني قتل مارفين نفسه بسلاح يدوي. قبل دقائق من الحادثة سجل مارفين عدة مقاطع صوتية يشرح فيها دوافعه للهجوم، أرسلها إلى شقيقه الذي أرسلها بدوره إلى الشرطة. ومع أن الشرطة أصدرت مقتطفات من المقاطع لوسائل الإعلام، إلا أن التسجيلات الكاملة لم تسمع مطلقا، ولعلها لن تسمع أبدا. ثالثا، تسجيلات جرائم المستنقعات.
آيان برادي وميرا هندلي قتل 5 أولاد ما بين عامي 1963 و 1965. حدثت تلك الجرائم في مدينة مانشستر الإنجليزية وعرفت بجرائم المستنقعات. التقى الثنائي في مكان عمل مايرا وسرعان ما وقع بحب بعضهما البعض. كانا يخرجان سويا ويترددان على صالات السينما. أخبر إيان شريكته مايرا أنه يرغب بارتكاب جريمة كاملة. أولى ضحاياهما كانت فتاة عمرها 16 عاما وتدعى بولين، قتلاها في 12 من شهر يونيو عام 1963. اختطف الضحية ووضعاها في سيارة كانت مايرا تقود، فيما كان يتبعها إيان على دراجة نارية. خدعت مايرا الفتاة وأقنعتها بدخول السيارة لأنها كانت تعرفها وطلبت منها أن تساعدها في البحث عن غرض ثمين أضاعته. أخرج إيان الضحية من السيارة واصطحبها إلى المستنقع حيث ذبحها وتركها تموت على الأرض قبل أن يذهب لإحضار مجرفة ويدفن الجثة. على مدى السنوات الخمس التالية قتل الثنائي 5 أولاد تتراوح أعمارهم ما بين 10 سنوات و17 عاما، وقد اعتديا على الضحايا قبل قتلهم. أثناء جريمة الاعتداء على فتاة تبلغ من العمر 10 سنوات وقتلها، سجل الحادثة بالكامل على شريط صوتي. عثر على الشريط الذي طوله 13 دقيقة في حقيبة بنية اللون في قسم المفقودات في محطة قطار في مانشستر. كانت الحقيبة تحتوي أيضا على العديد من الصور للضحية. الأشخاص الوحيدون الذين استمعوا للتسجيلات هم المحلفون في المحكمة ووالدة المجني عليها. صرحت الوالدة بأن أصوات التسجيل لن تفارق بالها طوال حياتها، أما المحلفون فوجدوا التسجيل مزعجا جدا وقالوا إنه كان غريبا. وأعلنت المحكمة البريطانية أنها لا تنوي إصدار التسجيل، ووصف بأنه غريب جدا، وقيل إنه يتضمن أنواعا مختلفة من الموسيقى بما فيها أغاني الكريسماس، بالإضافة إلى أصوات القاتلين والضحية فيما كان يعذبانها. وأخيرا ألقي القبض على القاتلين بعد فشل أحد الاعتداءات التي خطط لها. فتشت الشرطة مسكنهما ووجدت جثة في إحدى الغرف. حكم على المجرمين بالسجن مدى الحياة، واعترف بجرائمهما لاحقا في الثمانينات. لا يزال إيان حيا ويقضي حكمه في السجن، أما مايرا فتوفيت بسبب مرض قلبي. ثانيا، تسجيل اعتداء دب بري على رجل. تيموثي ثريدويل كان يهوى تصوير الدببة ودراسة حياتها في الطبيعة. عاش معها في حديقة كاتماي الوطنية في ألاسكا لمدة 13 عاما. في 5 من شهر أكتوبر عام 2003 قتلت الدببة البرية تيموثي وصديقته إيمي، والتهم جزءا منهما في الحديقة. أثناء الاعتداء شغل أحدهما الكاميرا دون نزع غطاء العدسة. استمر التسجيل ل6 دقائق ولا يسمع فيها سوى أصوات صراخ مرعبة لتيموثي وهو يؤكل حيا. بعد الاعتداء الأول يسمع صوت جر الدب لتيموثي، وبعدها تسمع أصوات صراخ صديقته التي وجدت نفسها وحيدة بمواجهة الدب. أرسل طيار للبحث عنهما، وعندما عثر عليهما أخبر السلطات التي أعطت التسجيل لإحدى صديقات تيموثي، ولم يستمع إليه سوى أشخاص قلائل. أحد أولئك الأشخاص كان صانع الأفلام فارنر هيرزوغ، الذي أعد فيلما وثائقيا أسماه غريزلي مان أو صاحب الدببة البرية، يتناول حياة تيموثي في ألاسكا ويتضمن مقاطع من آخر أيام حياته. بعد السماح لفارنر بالاستماع إلى الشريط أصر على أنه يجب إتلافه، وهو الآن محفوظ في خزانة أحد البنوك. قيل إن التسجيل سرب على الإنترنت، لكن ثبت أن جميع تلك التسجيلات مزيفة بعد مقارنتها بالنسخة المكتوبة من التسجيل الأصلي. أولا، تسجيلات صندوق ألعاب ديفيد باركر راي. اتهم ديفيد باركر راي بكونه قاتلا متسلسلا، وعرف عنه تعذيبه لضحاياه من النساء. لم يعثر على جثة أي من ضحاياه، لكن يعتقد أنه قتل نحو 60 شخصا من ولايتي أريزونا ونيو مكسيكو. أعد راي شاحنة عازلة للصوت كان يسميها صندوق ألعابه. كلفه التعديل على الشاحنة مبلغ $100,000، وكانت تحتوي على أسياط وسلاسل وبكرات وأحزمة ومناشير ومشارط جراحية. يعتقد أنه عذب الكثير من النساء في منطقة نيو مكسيكو في الفترة ما بين الخمسينات وأواخر التسعينات. قبض عليه أخيرا عام 1999 بعد أن تمكنت إحدى ضحاياه من الهرب. عندما فتشت الشرطة ممتلكاته وصندوق ألعابه، عثروا على أشرطة تعرف حاليا باسم أشرطة صندوق الألعاب. تتضمن الأشرطة صوت ديفيد وهو يخبر النساء بما سيحدث لهن، ويشرح لهن سبب وجودهن هناك وما الذي سيخضعن له. لم تصدر التسجيلات للعلن على الإطلاق، وبقيت محفوظة في أرشيفات الشرطة. النسخ المكتوبة من التسجيلات موجودة على الإنترنت، وهي مزعجة جدا. أدين ديفيد بتهمة الاختطاف والتعذيب عام 2001، لكن لم تثبت عليه تهمة القتل. توفي بعد عام واحد من سجنه جراء نوبة قلبية.
إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة هل تعلم.